السلام عليكم. الدرس ديال اليوم الهدف ديالو هو نشوفو كيفاش نديرو لا بروغراماسيون ديال ان كونتور و ان كومباراتور في هاد اللوجيسيال ديال سيماتيك ماناجر. دونك غناخد واحد المثال بسيط ديال واحد الجراف سيت اللي هو هذا اللي كتشوفو قدامكم. دونك هاد الجراف سيت كيمشي بشكل عادي حتى كنوصلو ليطاب جوج. دونك هادوك لي زيتاب جوج و ثلاثة بغيتهم يبقاو يتعاودو. دونك انا راه رسمتهم غير مره واحده في الجراف سيت، ولكن بغيتهم يتعاودوا 3 د المرات. يعني الجراف سيت ديالي يدير ليطاب 0 1 مي يدوز لجوج 3 المره الاولى، عاوتاني جوج يرجع لجوج ويعاود تاني 3 المره الثانيه، ويرجع تاني لجوج 3 المره الثالثه، عاد يكمل 4 ويرجع للزيرو. دونك هنايا كتشوفوا تمايا لي كونديسيون اللي درت بعد 3، يا اما سي ايغال 3 اولا سي انفيريور ا 3. الا كانت انفيريور ا 3 يعني مازال ما درتش هاد المرات، كنرجع نعاود، وإلا وصلت لثلاثة الاعادات راني كنمشي للمرحله 4 وكنكمل الجراف سيت ديالي. دونك هداك السي رمزت ليه يعني الكونتور يعني عنده واحد الفاريابل انترن ديالو. انا هنا رمزت ليه بالسي غير باش نبسط. كتحسب، دونك كتبقى تحسب. انا بغيت هاد لو سيكل جوج ثلاثة يبقى يتعاود، دونك كنختار وحده من دوك لي زيتاب، يا اما جوج يا اما ثلاثة، هي اللي نبقى نحسبها. فين ما ندوز عليها نقيد راني دزت عليها. طالما العدد ديال المرات اللي كندوز عليها اصغر من 3 اللي هو داك السي، راني كنعاود نرجع لجوج، وين كنوصل لثلاثة راني كنكمل. فوالا، حنا غنشوفو دابا كيفاش غادي نديرو هادشي هذا في لا بروغراماسيون. دونك انا دابا فاتح هنايا اللوجيسيال، دونك درت ان نوفو بروجي. فوالا، هاد المراحل راه شفناها في بزاف ديال الفيديوهات اللي قبل، ممكن ترجعوا باش تشوفوهم يعني بالتفصيل. وكنجي كندير كما دايما انسيرسيون ستاسيون، نختار لا ستاسيون سيماتيك 300. فوالا ها هي. من بعد تندير لا كونفيغوراسيون ماتيريال. دونك كناجوتي كنبدا بهاد الراك بحال ديما. هاد المراحل هادو قلت لكم كيتعاودوا دائما. لاليمونطاسيون كنختار وحده من هادو، ومن بعد كندوز البروسيسور سي بي يو. حنا غادي نخدمو بهذا 314 2 بي ان دي بي. اوكي، كبر هاد لاباج هادي. ها فوالا هما لتحت هنا. دونك قلنا باش يبدا الحساب يبدا ليا من بالنسبه لي فاريابل يبدا من الزيرو. دونك باغ ديفو تعطي 136. دونك انا غادي نغير هادشي هذا، غنمشي لادريس. هادشي دائما كما قلنا كيتعاود. فوالا اوكي. دونك دابا درت لا كونفيغوراسيون ماتيريال، كندير sauvegarder راني انغيستري ولا انغيستري كومبيلي كاع احسن. فوالا، سد هاد لاباج. انا دابا صاوبت يعني لا ستاسيون ديالي اللي غادي نخدم فيها. دابا غادي نجي وغادي ندخل لي فاريابل ديالي على حساب الكابلاج ديالهم مع لوطومات. دونك نختار دي زادريس كما كانوا بالنسبه لي زونطري ولي سورتي. نبدا بلي زونطري الاولين. عندي البوطون ديبار سيكل، نعطيو مثلا لونطري او 0.0. ندوز نعطي بي 0 مثلا. بي 0 تاع 0.1. بي 1 هادي بي جوج. دونك عندي بي حتى لتلاتة. بي 3. دونك قاع هادوك اللي كاينين في لي ترانزيسيون في الجراف سيت كنعطيهم اون ادريس. دونك ساليت دابا لي زونطري كاملين درتهم دي بارسيكل بي 0 بي 1 بي 2 بي 3. بالنسبه لديك السيره ما غندخلهاش، هذيك راه اون فاريابل انترن. دونك غادي من بعد فاش غادي نبدا بروغرامي راه غتشوفوا الكونتور راه كنجبدو من تمايا. دونك هذاك ماشي شي حاجه اللي غنكابليها. دونك هو لوطومات عنده لي كونتور انتيغري فيه، ما غاديش ندخلهم. ندخل لي زاكسيون دابا.
ندير لاكسيون لو اش واحد، دونك ندير اش واحد نعطيها مثلا لادغيس ا، دونك لي زاكسيون كنعطيهم ا زيرو نقطة زيرو. كام ان نعطيها ا زيرو نقطة واحد. كام دو ا زيرو نقطة جوج. كام تلاتة ا زيرو نقطة تلاتة. فوالا دابا انا دخلت لي زاكسيون ديالي كاملين، صوفغاردي، نسد دابا هاد لاباج ونكمل الخدمة ديالي. دابا صافي منين بعد ما درت لا كونفيغوراسيون ماتيريال ودخلت لا طابل دو منيمونيك، دخلت لي فاريابل اللي عندي، اشنو غادي ندير دابا؟ غادي ندوز نصاوب البروغرام. دونك كنمشي للبلوك، نمشي لهاد او بي ان هذا وكنفتحوه، نتاكد انني عندي هاد لونغاج كونتاكت هنايا مزيان. اوكي دابا غنبدا نبروغرامي عادي بحال ديما. دونك نبداو. دونك لينيسياليزاسيون هي الاولى كنبداو بها. دونك نختار شي ايطاب اللي غنوصل ليه. دونك هادي دائما الا قلت لكم كتعاود دائما. دونك لينيسياليزاسيون عندي غير 4 ديال 5 ديال لي زيتاب، نختار شي ايطاب مثلا 100. كيبدا يدير لنا هاد المشكل غادي بلاتي. نتمنى انه ميبقاش يدير هاد المشكل كيبقى ينقز. دونك هنا ربما مغاديش يبقى. دونك هنايا ام 100.1 ندير سيت. دونك لا ميزة ان ديال ليطاب زيرو ام زيرو زيرو. فوالا ندير دابا ان نوفو ريزو نبروغرامي دابا يعني ليفولوسيون ديال هاد الكراف سيت. دونك كنبداو بليطاب زيرو. دونك ملي نوصل ليطاب زيرو ها هي انا وصلت ليها ام زيرو بوان زيرو ام زيرو زيرو. ونورك قلنا على الديبار سيكل، ها هو ديبار سيكل، وعلى بي زيرو بي تلاتة. دونك بي زيرو ها هي. انايا غلطت وقيلا في لاسيزي دوز نعاودها. بي زيرو ماشي عارفها، واش يعطيك بالحمر يعني راه ما عارفش هداك الشيء اللي كتبتي تما. مغاديش نرجع نشوف لا طابلو منيمونيك كيفاش كتبتها، نقدر نكون درت شي اسباس ولا شي حاجه. دونك تاكد منها. بي زيرو كيفاش كتبناها؟ بي زيرو فوالا هي هاديك. نرجع للبروغرام ديالي، نحاول نكتبها مرة أخرى. ما عرفاش نسي ندخل ليها انا لادغيس ديالها. دونك هي او زيرو نقطة واحد. فوالا هو دابا عرفها. شنو تاني عندي؟ بي تلاتة. هي ما عرفاش ندخل لادغيس ديالها. او زيرو. دونك انا ما تنظنش غادي يدير لكم هاد المشاكل نتوما. دونك انا داير ليا بحال هكا ما عرفتش علاش، ولكن نتوما شفتو الحل. الا بدا يدير بحال هكا راه كاين دائما الحل. دونك ملي كيتجمعوا هاد الشروط هادو كندوز ليطاب واحد، ندير سيت ديال ليطاب واحد ام واحد مثلا نسمى ام واحد نقطة زيرو. والريسيت
ديال ليطاب زيرو، من زيرو حتى زيرو. دائما تندير sauvegarder، دائما كونترول اس ولا نورك على داك السامبول ديال sauvegarder، نقدر يتبلوكا البيسي ولا شي مشكل نصدق نعاود من الاول. من بعد دابا وصلنا ليطاب واحد، ها هي ام زيرو، عفوا ام واحد نقطة زيرو. فوالا كنورك على بي واحد، هاي ندير هنا عندي بي واحد، ثاني ما عرفاش نديرو ليه لادغيس زيرو نقطة جوج، هي بي واحد. دونك صافي هي اللي كاينه. كندوز دونك سات ديال ليطاب اللي بعدها اللي هي ليطاب جوج، فوالا، و ريسيت ديال ليطاب واحد. ندوز تاني نوفو ريزو، نفس العملية. دونك هنايا كتشبه لهادي غادي ندير هادشي هدا كوبي كولي، بلا ما نعاود نرسمو تاني مرة أخرى، نبدل غير السميات. دونك دابا حنايا في ليطاب ام ليطاب ماشي، دونك دابا حنا في ليطاب جوج، دونك وصلنا ليطاب جوج وكنوركو هنا على بي جوج. نشوف إلا بغا يتعرف عليها. فوالا كنشعل في هاد الحالة ليطاب اللي مورا جوج اللي هي تلاتة، وكنطفي ليطاب جوج. مزيان. دابا غادي نوصلو ليطاب تلاتة اللي عندي فيها داك الشرط ديال الإعادة ديال 3 المرات. دونك هنايا فين غادي نشوفو لا بروغراماسيون ديال الكونتور. بعدا هو الاول نبروغرامي الكونتور ديالي عاد باش ندوز تما وندير لا كومباريزون. دونك دابا انايا لو سيكل اللي باغي نعاود شكون هما لي زيتاب اللي كاينين فيه. كاين فيه ليطاب جوج و ليطاب تلاتة، هما اللي كيتعاودوا قلنا 3 المرات. اذا انا بما انهم كيتعاودوا نفس العدد ديال المرات نختار وحده فيهم هي اللي غادي نبقى نحسب. مثلا نختاروا ليطاب جوج، هذيك ليطاب جوج هي اللي غادي نبقى نحسبها فين ما ندوز عليها نحسب انني دزت عليها. وغنستعمل هاد الغرض غنستعمل واحد الكونتور. دونك نقدر ندير هادشي في هاد السطر نيت، نجر من هنايا واحد السطر من ليطاب جوج، وكاين الاحسن ندير سطر بوحدو ديال الكونتور. ها هو غنديرو هنا. دونك فين غادي نمشي بهداك هاهي كونطاج. دونك عندكم هنايا هاد لي زيليمون هادو. دونك الكونتور هو هذا، هو هاد زد في او ار دبليو، هو هذا، ها هو. دونك هنا كندخل اشنو باغي نحسب انا. قلنا غادي نحسبو ليطاب جوج. دونك فين ما يدوز على ليطاب جوج غادي يبقى يسجل عندو هو انه داز في لا فاريابل ديالو. كنسميه مثلا شي سميه، مثلا الكونتور رقم واحد، يعني زد واحد مثلا. دونك هنايا عندي هنا دي زونطري وحدين اخرين، انا نوريكم كل حاجه لاش كتصلح. دونك بالنسبه للريسيت هادي اللي انا دابا فيها، هاد ار مهمه بزاف. دونك هاد الكونتور هذا كيبدا مثلا بصفر، تيدوز على ليطاب بجوج. دونك داك صفر تيولي واحد. دايما كنأجوت فين ندوز على ليطاب بجوج. دابا فين ما ندوز على هاد ليطاب بجوج غادي يبقى يتزاد واحد فوق من لا فاريابل ديال الكونتور. اذا دابا انا مثلا عندي صفر، دزت المره الاولى غادي تسجل عندي واحد. دونك لا فاريابل ديال الكونتور ديالي ولات فيها واحد. مزيان. فاش غنعاود ندوز مره اخرى على ليطاب تولي فيها واحد زائد واحد هي جوج. مرة واحدة اخرى غتولي جوج زائد واحد هي ثلاثة. الا بقيت غادي بحال هكا وعاد دزت مره اخرى بلا ما ندير ريسيت، غادي ندير 3 زائد واحد اللي هي 4. ومنين غادي يوصل ليطاب 3 غيتكوانسا تمايا، لان 4 ما هي تساوي 3 ما هي اصغر من 3. فاش غندير لا كومباريزون دائما فاش كنوصل لداك الماكسيموم داك العدد ديال الاعادات اللي بغيت، شنو تيخصني ندير ديك الساعه؟ تيخصني ندير لا ميزا زيرو ديال الكونتور، نردو يعاود الحساب من الصفر.
دونك انايا فاش الجراف سيت ديالي تعاود نستعمل ليطاب زيرو مثلا. دونك فيما نبدا من الزيرو الكونتور ديالي كيخصني نمحيه القيمه اللي فيه لداخل مسجله فيه، كتمسجله فيه مثلا 3 درنا الجراف سيت دار 3 المرات ديالو، رجعنا ليطاب زيرو. الا ما درتليش ريسيت غادي يكمل 4. دونك اش كندير ليه الريسيت بليطاب زيرو. دونك كنمسح لا فاريابل اللي فيه كانت فيه 3 ولات زيرو. هذا هو الدور ديال هاد الريسيت هادي. دونك هنايا فهاد زد دبليو تنكتب تالاش بغيت الكونتور ديالي يحسب. دونك وين حسبت 3 كندير سي دياز 3. فوالا. بالنسبه لهنايا سات هي العكس ديال الريسيت، يعني كترد الكونتور في الماكسيموم ديالو. مثلا هذا غادي يحسب 3، الا دخلتي شي حاجه هنا غادي يولي فيه 3، يعني بلا ما يدوز على هادوك لي زيتاب اللي تيحسب اوتوماتيكمون كتردو في الماكسيموم. يعني سات انا ما غاديش ندير، ما عندي ما ندير بها، ولكن ما يمكنليش نخليها خاويه وتعطيني بالحمر. دونك شنو غندير، غناخد شي ايطاب اللي ما غنستعملهاش، مثلا 50 ولا 60، وما حتى انا عندي غير حتى ليطاب 4 ناخد ليطاب هادي ما نستعملهاش. فوالا. ودابا عندي لي سورتي ديال هاد الكونتور هذا. دونك غادي نخرج هنايا هذيك القيمه اللي كتبقى تزاد. دونك كتبدا 0 1 الى اخره. هذيك القيمه كنسجلها في واحد لو بيت ميموار. دونك هو اللي غادي نحط هنا في هاد لا سورتي دي او زد. مثلا ناخذ هاد لو بيت ميموار. دونك هاد لي بيت ميموار هادو ما غاديش ندخل دابا معكم في التفاصيل، كاين فيهم بزاف الانواع. كاين اللي هما الفورما اللي هو وورد، كاين اللي هو دوبل وورد، يعني على حسب هاد لي فورما كاينين بزاف. دونك انا ناخذ هاد الفورما ام دبليو، هو راه عارفو، ناخذ شي واحد فيهم مثلا ام دبليو 10. اذا شنو غيدير الكونتور ديالي دابا، انا دابا كملت البروغراماسيون ديالو. فاش توصل ليطاب بجوج، هو في الاول تيبدا بزيرو. مثلا بدينا من الاول بدا بزيرو، فين ما غادي نبقى ندوز على ليطاب بجوج غادي يبقى يزيد واحد. على من غيزيد واحد؟ على هاد ام دبليو 10 هادي. ام دبليو 10 هي اللي في الاول القيمه ديالها صفر، مع تزيد دوز الاولى تزاد عليها واحد، ولات شحال؟ 0 زائد 1 هي واحد. ضرب الجراف الثاني الدورة داز مرة تانية تزاد عليها واحد، ولات فيها جوج. مرة تالتة زاد فيها. دونك فيما تيبقى يدور تما في هاديك جوج 3. دونك ايفوا كيسالي داك لو سيكل كيوصل ل3 راه تيكمل. فاش ترجع ليطاب زيرو صافي تيدير لا ميزا زيرو، تيحبس يعني تمايا. فوالا. دونك هذا هو السطر ديال الكونتور. دابا غنديرو السطر ديال الكومباراتور ديال المقارنة. لان الشرط اللي عندي باش كنخرج من 3 هو انني كندير واحد المقارنة ما بين لو ريزولطا اللي كاين في الكونتور و العدد 3. دونك دابا فاش غادي نقول ليه منين توصل، دابا غندير سطر واحد اخر. فوالا. نقول ليه منين توصل ليطاب 3 هي ام 3 مثلا بوان زيرو. هنا غنديرو المقارنة. هنا غادي ندير اي لا كومباريزون عندي هنايا. هنا بما اننا تنخدمو اعداد صغار فهاد اللي خديتو من هنا راه خدام ليكم. فوالا. ناخد مثلا ديال تساوي، هو هذا. دونك نقول ليه ملي توصل للمرحلة 3 ياك دير التيست. الا غادي شنو نقارن الكونتور ديالي اللي هو دابا قلنا سجلناه في هاد لو بيت ميموار ام دبليو 10 مع العدد 3. الا كانوا متساويين في هاد الحالة هذا اش غيدير؟ غادي يشعل لينا ليطاب اللي جاية من بعد اللي هي فين غنخرجو. غادي نمشيو ليطاب 4 ام 4 وغيطفي لينا ريسيت ديال ليطاب 3. هادي الحالة ديال صافي كملنا، يعني وصلنا للعدد ديال الإعادات اللي بغينا. وغادي ندير سطر اخر هنايا ديال الاصغار. دونك نقول ليه ملي توصل تاني للمرحلة 3 3
دير لو تيست تاع الأصغر، شوف واش نتا أصغر ولا لا. دونك هنايا غناخد ديال الأصغر قطعا، ها هو فيه أصغر من واحد. فوالا، دونك هادي لي فيها أصغر أكبر هي تخالف أكبر بين أصغر قطعان أكبر أو يساوي إلى آخره. دونك أنا بغيت أكبر أصغر قطعان هي هادي. دونك نقارن ام دبليو 10 ديالي مع 3. إلا كنا أصغر، إلا كان أصغر من 3 أشنو كنديرو؟ كنعاودو كنرجعو ليطاب جوج. دونك 7 ديال ليطاب جوج و ريسيت ديال ليطاب 3. فوالا، دونك شنو عندنا هنايا؟ دونك صاوبنا يعني لينيسياليزاسيون. دونك ملي كتوصل للمرحلة زيرو دونك كيتجمعو 3 الشروط. كندوز ليطاب واحد تنطفي الزيرو، من بعد تندوز ليطاب واحد ها هي. إلا وركت على عفوا هي هادي، إلا وركت على بي واحد تتشعل جوج كتطفي الواحد. دابا وصلنا قلنا للجوج. إلا وركت على بي دو كنشعل 3 وكنطفي جوج. وهنايا الكونتور ديالي كيحسب على جوج. وهنا لا كومباريزون، كنا أصغر راه كنرجعو للجوج كنطفيو 3. كنا أكبر يعني يساوي عفوا كنا يساوي راه كنكمل ليطاب 4 وكنطفي 3. دابا بقالي سطر واحد. وصلنا دابا ليطاب 4. دونك ملي نوصل ليطاب 4 هنا غنطيس عندي فوالا عندي بي زيرو. وصلتي ليطاب 4 وكان عندك بي زيرو. معرف واش غادي بقي بي زيرو واحد. اشنو غدير؟ غادي نرجعو ليطاب زيرو. دونك 7 ديال ليطاب زيرو و ريسيت ديال ليطاب 4. دابا ساليت ليفولوسيون ديال الكراف سيت. دابا شنو باقي ليا؟ خصني نبروغرامي لي زاكسيون. نزيد تاني واحد السطر بروغرامي. هادي تما شحال من اكسيون؟ عندي 4، كل اكسيون نديرها في سطر. دونك هنايا لاكسيون الاولى اللي عندنا هي اش واحد. ها هي حتى اش واحد فين كاينه؟ اش واحد كاينه في لي زيتاب واحد جوج و 3. غادي نحطهم اون باراليل هنايا. اللي وصلت ليها فيهم كتشعلها. دونك ليطاب الاولى ام واحد هنايا باراليل. ليطاب اللي معاودة فيها اش واحد هي ليطاب جوج. و ليطاب الاخرى اللي عندي هي ام 3. نسقلو هنايا غير بلا سوغي. فوالا، نزيد سطر واحد اخر. ليطاب عفوا لاكسيون اللي عندي دابا هي كام ان. كام واحد فين كاينه؟ كاينه في ليطاب واحد. فوالا ام واحد و زيرو. نزيد سطر. لاكسيون اللي عندنا دابا كام جوج كاينه في ليطاب جوج ام دو. نزيد السطر الاخر اللي بقى ليا. لاكسيون اللي عندنا الاخرى كام 3
كاينة في ليطاب 3. دائما اونغيستخي. دابا انا كملت لا بروغراماسيون ديالي، دابا غندير لا سيمولاسيون ديال هادشي نشوف واش خدام ولا فيه شي خطا ولا هذا. كنجي لهنا غادي نصاوب واحد اكتيفي لا سيمولاسيون، ها هي. دونك هذا لوطومات فيرتويال ها هو. نجي دابا دونك ندير هنايا شارجي من هنا. دونك هي شارجي فيها باش نعاودها حتى من هنايا، نتاكد ان البروغرام راه تشارجا في لوطومات وراه اكزيست ديجا. دونك واش كنزيد ناكد. دابا تندير هاد لو سامبول ديال الدولار فيزواليزاسيون ديال البروغرام باش يبان ليا راه خدام، وتندير ران كنبدا. دونك حنا بدينا، حنا في ليطاب 0. شنو بغينا نديرو؟ بغينا ندوزو ليطاب 1. غادي نشعل هنا دابا، غنمشي نشوف هداك الكونتور ديالي فين واصل. ها هو الكونتور ديالنا، راه غتلقاو فيه دونك نورمالمون غتلقاو فيه 0. ها هي فوالا ام دبليو 10 فيها 0. ها هي في الكومباراتور كتبان لكم 0. هنا من بعد غادي تبدا تغير. دونك قلنا حنا هنايا نورك هاد ديبار سيكل اللي هو هذا، ها هو بي 0 بي 3. اون فوا ورك عليها غندوز للمرحلة 1. دونك هنايا عفوا غلطت. دونك بي 1 ما راه وركت عليها. دونك بلاتي. دونك انا خاصني بي 3. فوالا بي 3 هي هادي، بي 3 هي هادي. انا دابا دزت ليطاب 1. ها هما شعلوا لي زاكسيون بجوج اللي في ليطاب 1 ك ام 1 و اش 1. اشنو دابا؟ غنبغيو ندوزو المرحلة اللي موراها اللي هي المرحلة الثانية. شنو خصني ندير؟ خصني نورك على بي 1. بي 1 هو هذا. انا دابا دزت ليطاب 2. ها هما شعلوا لي زاكسيون اللي في ليطاب 2 اللي هي ك ام 2 و اش 1 دائما باقا شاعلة. وغتلاحظوا انا دابا الكونتور ديالي تزاد عليه 1. ها هو هنايا ولات ام في الكومباراتور كتبان لكم ام دبليو 10 ولات فوق منها 1 دابا. مزيان ماشي مشكل. نكملو دابا. دونك هنايا باش ندوز من بعد كنورك على بي 2. دونك بي 2 هي هادي. دابا هو غيدير لا كومباريزون راسو. انا غنورك على بي 2 وغادي يضرب الدورة. دونك يلقى اصغر. بي 2 هي هادي. ها هو داز. دونك اصغر، ها هو داز ليطاب 2. فوالا صافي. دابا تقيدات عندي هنايا 2 لانه دابا وصلنا ليطاب 2 صافي تقيدات عندي 2. شنو غندير دابا؟ عاوتاني نورك على بي 2 مرة أخرى، لأن هاد 2 و 3 يبقاو يتعاودو كيما قلنا 3 المرات. المرة الأولى راه دزناها، دابا المرة الثانية ها أنا وركت عليها. وشنو غنلقى هنا بالنسبة للكومباراتور ديالي؟ هاهي دابا وصل ل3. دابا اون فوا غنورك على هادي المرة الثالثة. اون فوا غنورك هذا ديال أصغر راه ماغاديش يخدم، لأن 3 ماشي أصغر قطعا من 3، ولكن هاد ديال تساوي هو شتوه شاعل بالخضر. راه معاه غنورك غنوصل للمرحلة الثالثة غيصيفطني ليطاب الرابعة. وغيبان لكم هنا لي زاكسيون طفاو لأن ليطاب الرابعة مفيها حتى شي أكسيون. فوالا هو دابا داز ليطاب 4 صافي مفيها حتى شي أكسيون. دابا إلا وركت على بي 0 غادي يصيفطني ليطاب 0 وغادي تلاحظوا أن الكونتور ديالي غيرجع للصفر. بي 0 هي هادي، ها هو رجع للصفر. يعني درت الريسات درتها هي ليطاب 0. وكانت شفنا دابا يعني واحد البروغرام اللي هو بسيط ديال كيفاش نخدمو بالكونتور وبالكومباراتور. دونك بعض المرات في الكاي تشارج كتلقى بحال هكا اون سيكونس اللي كتعاود. دونك خصك تبروغراميها باستعمال هكا
كونتور و ان كومباراتور. هكا كيما شفتو في اللوجيسيال راه ماشي مسألة بسيطة، ماشي معقدة.